السلام عليكم مشتركاتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. قبل ما نبدا la vidéo تاع اليوم، حبيت نعزي كامل الولايات المتضررة من هذه الحرائق. نقول لكم ربي يرحم موتاكم ويشافي مرضاكم، ربي يصبركم وربي يقدركم. على بالنا كامل باللي ماشي سهلة، احنا اصلا نشوفوا فيهم في les photos وفي les vidéos، ولا غير قلبنا راهو معاكم. اللهم اجعلها بردا وسلاما على الجزائر وعلى اهل الجزائر. نقول لكم محنة وتجوز ان شاء الله وربي يقدركم. donc هنا هاد la vidéo كنت صورتها نهار الجمعة وما قدرتش نحطها vraiment. Donc هنا رحنا للبحر وحبيت ن partager معاكم هاد الوصفة تاع les donuts. البنات يجو قطن من يديكم، بزاف هايلين. donc واش نستحقوا الوصفة تاعنا؟ نستحقوا فيها كاس حليب يكون دافي، 3 ملاعق كبار تاع سكر، ملعقة كبيرة تاع خميره كيميائية، نخلطوهم مليح. من بعد نجو نضيفو عليهم ربع كاس نتاع الزيت، هنا البنات ما بكرناش كما المرة اللي فاتت. donc هنا نط حوالي 6:30 تاع الصباح هكا نط ندير فيهم. ما حبيتش نديرهم في الليل parce que عن بالكم هادو المعجنات كي يبطاو كيفاش يوليو. donc هنا زدت عليها ربع كاس تاع الزيت، حبه نتاع البيض، مبشور الليمون و la vanille، ونخلطهم مليح. هنا كنت نصور بيد وحده ما قدرتش كيفاش نفيلمي لكم. واللي مش موالفين نسيها بمبشور الليمون البنات يعطيها واحد ال goût بزاف هايل. donc هنا نجي نلم ب la farine ونصف ملعقة صغيرة نتاع خميره كيميائية، وبلا ما نساو قرصة نتاع الملح. نلم la pâte تاعي تلاصق شوية في اليدين، نلمها طرية bien sûr. هنا لو كان ما ندلكش la pâte تاعي ما نحسش روحي باللي كامل درت une pâte. donc هنا نجي نضيف عليها ملعقة صغيرة نتاع مارغرين ونجي ندخلها في la pâte تاعي. راح تبان لكم بلي تتلاصق وخسرت، mais هي لا، قعدوا هكا تدلكوا فيها حتى تولي normale. وكي نقولوا الجمعة bien sûr لازم نقولوا سورة الكهف. هنا خليت la pâte تاعي تخمر، قريت سورة الكهف تاعي، صليت صلاة الضحى والحمد لله، وليت ليها ولقيتها خمرت كامل. هنا نجي نفتحها ونستعين bien sûr ب la farine هكا باش ما تعذبنيش. السمك تاعها حوالي يكون 3 سنتيمتر، ما ديروهاش بزاف رقيقه وماشي بزاف خشينه، هذيك اللي تجيكم معجنه وتجيكم ثقيلة. donc هنا n'importe quelle pièce تقدروا تطبعوا بها، طابع ولا كاس ولا غرفيه، اي حاجة تكون عندكم، ولا اي شكل تكونوا حابينه. donc هنا درت طبحتها وجبت un douille، نطبعها هكا في الوسط. من بعد نحي الحبات تاعي ونديرهم في سنيوه. هنا juste papier cuisson تاعي ما كاش من النوعية هذيك الممتازة، donc رشيت عليه شوية فرينه باش ما تتلصقليش، ونخليها نغطيها ونخليها تخمر. هذيك la pâte هذه donc هنا نلمها ندلكها مليح ونعاود نخليها تخمر ونعاود نخدم بها عادي جدا. هاليك ما راكم تشوفوا، نعاود نلمها ونغطيها ونخليها تخمر. وهاهم ليك les donuts تاوعي بعد ما خمروا، الله الله عليهم البنات. juste ما تفوتوا لهمش فوق 10 دقائق ولا ربع ساعة، parce que هكا راح تخرج لهم كامل الخميره وما يجوش ملاح. donc انا خليتهم juste حوالي 10 دقائق، وكما راكم تعرفوا رانا في سخانه تم راح يخمروا. هنا كنت سخنت الزيت تاعي، درتها على نار متوسطه، وكما راكم تشوفوا نحط les donuts تاعي وبلا ما ترميم عليهم الزيت ولا حيطلعوا وحدهم. هنا juste كنت درت papier cuisson، papier absorbant باش يشرب لي هذيك الزيت، وما حش يشربوا لكم هما كامل الزيت، صدقوني لداخل يجو قطن يا البنات، شهيتكم في الجنة. donc نكمل كامل les donuts تاوعي كما راكم تشوفوا. وهاي ليك هنا كنت ذوبت chocolat، chocolat glacé normal، ذوبتها في bain-marie. هنا كانت عندي متواجدة chocolat blanc، نتوما ديروا blanc ديروا noir، الجود بالموجود. Donc هكا نجي نغطسهم ونخليهم، والتزيين يبقى اختياري، كل وحده واش كاين عندها. هنا juste كنت لونت شوية noix de coco. هنا طريقه التلوين، كان عندي noix de coco درت عليه ملون وردي ودرت له قطرات فقط تاع الماء، وهكا بداو تحركوا فيه وخليه ينشف ثم حيوجد. كنت ثان درت حبات ب la feuilletine، حبات باللوز، حبات ب chocolat noir. هادوك اللي درت لهم اللوز درت لهم تانيك القطايف. Donc كل وحده، وعن بالي نتوما راح تزينوهم خير مني، انا كشغل ما حبيتش نكلف روحي واصلا كنت مزروبه. هاي ليك طريقه بزاف سهلة. هنا juste كنت دخلتهم الفريجيدان من تحت باش يبردوا لي، parce que الحق الوقت اللي راحوا فيه وانا كنت مازال ما كملتش. والتزيين كل وحده واش تحب دير، تقدروا ما تخلوهم غير هكاك، صح كامل في البنه. هنا juste يا البنات هذيك la pâte اللي تفضل لكم ما تقدروش تخمروا فيها، عن بالنا بلي ما راش قادرين نقعدوا في هذيك la cuisine. Donc هنا قسمتها، ما كانش فضلت لي بزاف، حبيت نديرهم هكا حنيونات on dirait des beignets. Donc تبعوا الطريقة مليح، كل حاجة موضحة في la vidéo. دوك نعاود نشرح لكم واحدة اخرى. نجيب هكا كويره نفتحها ونروليها شغل الخبز الباكيت، ومن بعد نكمل نروليها مليح. طولوا شوية في كتكونوا ترولو فيها. هذه الطريقة راهي بزاف سهلة. بعد ما نروليها مليح شوفوا نجيب هذا منا ونعاود ندخلو هنا normal اذا تقطعت لكم. Donc هذاك اللي جبته ندخلو لداخل، نعاود نرولي فيه ونجيب النص الثاني. كي نجيب النص الثاني نعاود نلاقيه مع النص الاول ونضغط عليها. بزاف سهلة. خلوها ثاني تخمر كيما les donuts، ومن بعد قليوها. كي تقليوها رمدوها في السكر. انا juste ما كانش عندي الوقت باش صورتها لكم النتيجة النهائية. وهاي ليك les donuts تاوعي البنات، صورت لكم غير هكاك ولا غير vraiment كنت مزروبه، كانوا يستناو فيا. Donc هما وجدوا روحتيهم وخرجوا وانا كنت مازلت نصور لكم. Donc البنات يجوا قطن وبزاف خفاف، اللي ما حشتيهم حتراطي. وهنا كما قلت لكم الوجهة تاعنا كانت البحر. رحنا نهار الجمعة كما قلت لكم، كنت صورت لكم. كما قلت لكم نروحوا لبومرداس هو اللي قريب لينا، وشغل des plages familiales. رحنا لنفس la plage اللي رحنا ليها المرة اللي فاتت اللي كنت صورتها لكم، الحجرة الصخور المفتته، mais ماشي نفس ال côté، بدلنا ال côté. وهكا خطره على خطره لازم نحو على روحنا. هنا البنات كنت نمشي في الرمل، حاشاكم يا البنات كان بزاف سخون ما قدرتش نمشي فيه، donc وليت نمشي في الشط. وكاين côté spécial هكا باش ديروا les parasols تاعكم ولا لي. البنات نسيت باش نصور لكم la table تاع الفطور من قوة اللي كنت جيعانه، donc كليت direct ولا غير vraiment نزيدكم. هنا juste مع لاتيا كنا دينا العنب، candy à choco، هكا des pistaches، جوز، لاتاي، قهوة. هذه هي. ما قلتلكمش رحنا en famille البنات، ولا غير البحر en famille، ماشي كيما تروحي عند فيديو. نورمال يعني. عوم البنات عومتها هنا خالتي. donc ربي يرزق كل واحد ذرية. ونقول لكم وصلنا la fin تاع الفيديو، تهلاو في روحتكم، في امان الله.